السلام عليكم استاذ سجاد. اهلا وسهلا بك استاذ ابو حيدر. انا وانتم وملتقى علي بابا نرحب بالمطرب سجاد الضرير من ابو الخصيب. اهلا وسهلا استاذ سجاد. بيك ابو حيدر. طيب. عزيزي. على الدعوة. طبعا استاذ سجاد، بس من رخصتك شوي توقف. صار. هسه شوي هذا بدون تصوير، ماشي استاذ؟ استريح استاذ، بس شوي دور عليه هيك، والاريده من عندك كون تقعد عاقل. ليش، اكو حل من المدارس؟ لا استاذ، شوي اقعد عاقل. تطلع 10 درجات؟ لك 100% سجاد، اهلا وسهلا. طبعا استاذ سجاد ندخل بس قبل شوي، يمتى يدق جرس؟ استاذ سجاد، لاني لا تخليني استاذ بالتصوير اقطعهم، ماشي؟ استاذ هسه راح ادخل وياك، بس اريدك شوية شد قوي، ماشي؟ شكو شكو. اريدك تضحك الجمهور. اي. صار. مثل ما عرفت، بس ضحك للجمهور لانك صار. لان احنا يعني ما يدرون تفاهم ولا شيء؟ ما إذا هسه الحكي بيناتنا، بس انا وياك متفقين، الباقي كلها ما هذول يدرون. السطوله. السطوله ما يدرون. يصفقون. ما يدرون بالاتفاق. ما يدرون السطوله. احنا ملتقى علي بابا استاذ سجاد، ملتقى علي بابا. والنعم منك. اي استاذ سجاد، رايك بالمنتديات الشعرية، المنتديات الغنائية هاي الايام اللي جاي تصير بكثرة، يعني احنا جاي نشوفها. والله اكو شو توجه لهم رسالة من خلال والله أوجه لهم قناتنا رسالة من الموقره خلال قناتك. ومن خلال ملتقى علي بابا؟ والله اوجه لهم رسالة من خلال قناتي، ليش اقطع النعال خشب على راسك؟ نعال خشب؟ اي نعم، على هاي المنتديات. لا هو اللي يضحك، لا هو اللي يبكي، ولا اي شيء. بس اكو دعم فلوس. والله يسوي روحه ما يدري، المغني او مطرب يجيب له والله ما يدري، يوسف عليه block. ما رخصتك استاذ، يوسف هذني شيء. بدون تصوير، لا تطلعها. لا تصور، لا تصور. لا تصور، لان شوي عندنا انا والاستاذ سجاد نقاش شوي. اي تفضل استاذ. عود يجي مثلا يضحك هو، كل شيء ما، كل شيء ما يفتهم، كديش والناس تضحك عليه. هسه احنا ندخل بالمباشر، شنو الجديد مالك؟ راح والله تقدم هواي لنا. عنده جديد. استرسل استاذ مواريثي. سجاد، الك استرسل. جنباي جنباي يا البريدي جنبي وصاح. جنباي. جنباي يا بتتزل وتخوف علي. الله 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 يا استاذ سجاد، الله. تصفيق اخوان، تصفيق تصفيق. عافية بالسطوله، عافية عافية بعد. انا سامع لك بيت ابو ذيه، يمكن هذا اللي يقول اصفن، يمكن هيك. الله حلوة. بدك يعني طبعا الجمهور اللي طلبه من عندي. اصفن اصفن وافكر بيك وبريجي بيدي. الله الله. هذا كنت تكمل، هذا حافظه. يا حسرة نزل بساع الله، نشفت ريجي. الله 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 عليك. اقطع طبعا، لا تخليني طلع استاذ، احنا زحمة من الجمهور، وعندنا متابعين وعندنا دعم للارامل والايتام، طبعا عندنا صندوق دعم كلش قوي، اذا لا تطلعن. اركز لك على هذا الشيء، كفايك كل الف 2000، ترى الناس كيف تعطي وما تعطي. والله ادعم وصور. بس ما ترهم استاذ. بعد احنا عندنا ايتام وارامل لازم ندعمهم، ناس محتاجه وتريد من عندنا. براحتك.